ياسين. ياسين ألف مبروك، دموع الفرحة، دموع الترشح، تاريخ جديد، أنت كتبت تاريخ مع منتخب المغرب، كم أنت سعيد اليوم بهذا الترشح الكبير؟ الحمد لله. كنبغي نشكر كاع اللاعبين اللي داروا واحد مجهود جبار صراحة في المقابلة كاملة. عرفنا نتعاملوا مع المقابلة، لعبنا ب les qualités ديالنا، الحمد لله تيسرات. وكنهني كاع الشعب المغربي وكاع اللي كيحبنا. المغرب لن تنام الليلة، فرحة كبيرة، يتواصل الحلم المغربي. وكنحسوا بالتشجيعات ديالهم، كنهديو لهم هذا الفوز. الحمد لله غادي نكملوا باش نزيدوا نعطيهم فرحة إن شاء الله. كلمة على ضربة الجزاء، كيف أحسست وأنت تتصدى لضربة الجزاء؟ إحساس كما كتعرف ملي كتكون في المرمى كتبغي تكون مركز، فما كتحسش في ذاك اللحظة، ولكن الحمد لله فتيسرات.